البلاد الحمد لله في هاذ الوقت ديالنا جابت مشاريع كبرى، وجات هاذ المشاريع كلها اللي غنتكلمو عليها بإرادة ملكية، وهي مشاريع ملكية، وكان عندنا الحظ أنه هاذ الشي كلو اللي سمعتو اليوم ولا هاذ الشي اللي كتشوفو في المناطق ديالكم ولا اللي كتسمعو في المغرب، لا من التعليم ولا من الصحة ولا tourisme ولا واحد العدد ديال ولا الفلاحة، هاذ الشي كلو هو عمل كبير اللي تبارك الله من الرؤية المتبصرة ديال سيدنا الله ينصرو، واحد الحكمة واحد التوجه اللي كيخلينا احنا كحكومة كلنا السادة الوزراء اللي حاضرين واللي ما حاضرينش اللي هما في أحزاب أخرى والأغلبية أنها تنزلو أحسن تنزيل في الميدان.